الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله إذا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله إذا يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات اغفر عني الذنوب واغفر عني سيئات. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله إذا أشرقت شمس الكمال بك يا باي الجمال جل من سوى حقا دائما للخير سار. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله إذا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين والحسن مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين والحسن مرحبا. الله على محمد صلى الله عليه وسلم. على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي رفع العلماء قدرا وأنالهم علوما وحكما وأسرارا وهدى بذلك أمة غفيرة من الورى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من وطئ الثرى وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلام دنيا وأخرى. أما بعد، أيها الحفل الكريم، فإنه قد وردت آيات قرآنية جمة وأحاديث نبوية كثيرة التي تخبرنا فضائل ومزايا نشر العلم وتعليمه. منها قوله تعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ومنها قول النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه غيره. وغير ذلك شيء لا يستقصى في القرآن والسنة الذي أظهر وأبرز لنا معاشر المسلمين فضائل ومزايا نشر العلم وتعليمه، فلله الحمد والفضل والمنة. أيها الحاضرون المباركون الميامون، واستضفنا واجتمعنا في هذه الليلة الغراء مع كوكبة من العلماء الأجلاء، منهم فضيلة الشيخ العالم العلامة محمد علي بن هلال الهذلي المكي، أحد المعلمين بمشروع أبويا السيد أحمد ابن أبويا السيد محمد المالكي برصيفة بمكة المكرمة، وسماحة الحبيب أحمد ابن حسن باركوان، وسماحة الحبيب حسين ابن حسن باركوان، وفضيلة الشيخ أبويا كياه الحاج محمد حسن عبد المؤيز كمدير المعهد السيد محمد علوي المالكي، وفضيلة كياه الحاج محمد منير كرئيس المؤسسة، وفضيلة كياه أحمد ترمذي، وفضيلة كياه أحمد فوزي ترمذي، وفضيلة كياه محمد معصوم ترمذي، وغيرهم من كوكبة العلماء الأجلاء الذين لا أستطيع ذكرهم واحدا واحدا. حفظهم الله جميعا وأفاضنا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم، ورزقنا صحبتهم ومعاشرتهم في الدارين، ومتعنا بطول حياتهم الشريفة، آمين يا رب العالمين. أيها الحفل الكريم، ثم إن هذه الحفلة ستعقد إن شاء الله ب6 برامج، ألا وهي كالآتي: الأولى الافتتاح، الثانية قراءة ما تيسر من القرآن، الثالثة الصلاة على النبي والمدائح النبوية، الرابعة الكلمة الترحيبية، الخامسة المحاضرة العامة، السادسة الاختتام بالدعاء. أيها الحاضرون، أسعدكم الله حياتكم. هيا بنا نبدأ هذه الحفلة بقراءة الفاتحة التي سيقدمها الشيخ محمد علي بن هلال الهذلي المكي، وعليه الكريم فليتفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين، وبعد. يعني بس ترتيب الفاتحة، يعني إن شاء الله إحنا نقرأ الفاتحة في هذا المكان الطيب المبارك الذي هو في ارتقاء إلى ارتقاء
كما نرى في كل عام الحمد لله، بنية أن الله سبحانه وتعالى يتم هذا المشروع قريبا. أول شيء نقرأ الفاتحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيته وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، دين إياك نعبد وإياك نستعين. ثم نقرأ الفاتحة إلى روح الصحابي الجليل عروة بن أبي الجعد البارقي رضي الله تعالى عنه، فقد قال كثير من أهل العلم أن المكان الذي فيه بناء إذا قرئ فيها الفاتحة إلى روح هذا الصحابي يتم إن شاء الله. الفاتحة إلى روح سيدنا عروة ابن أبي الجعد البارقي رضي الله تعالى عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الضالين آمين. الله يبارك فيكم جميعا إن شاء الله ويجعلها ليلة مباركة، ويبارك في الجميع ويتمم أحوالنا وحوائجنا جميعا إن شاء الله. نخرج من هذا المكان وإحنا مجبورين الخاطر. آمين. أيها الإخوان الأجلاء، ثم ننتقل إلى البرنامج الثاني، وهي قراءة ما تيسر من القرآن الذي سيتلوه القارئ الأخ الطالب أحمد قصي، وعليه فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا
تفسحوا في المجالس تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير صدق الله مولانا العظيم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، ننتقل الآن إلى برنامج التالي وهي قراءة الصلاة على النبي والمدائح النبوية التي ستنشدها فرقة الإنشاد المالكي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارضى عن الصحابة، يا ربي وارضى عن الصلالة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارضى عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تخرجنا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزوره. يا ربي
وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه. وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فاهتز الأرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاحتفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قط يا ويا سروري. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين نرتجي منك شفاعة يا الله لجميع الحاضرين يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غايته حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفر عني يا ذنوبا واغفر عني سيئات طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله الله حي تجلى الله حي تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والخصام الله حي وأحدث للبرية بنت وهب الله حي يدا بيضاء طوقت الرقاب الله حي تجلى الله حي تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والقصاب وأحدث للبرية بنت وهب يدا بيضاء طوقت الرقاب فقام على سماء البيت نورا يضيء
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الجود والكرم يلا وارحمنا أنت مولانا يلا وقبلنا ما لنا غيره يلا وارحمنا أنت مولانا يلا وقبلنا ما لنا غيره يلا يلا وارحمنا أنت مولانا يلا وقبلنا ما لنا غيره يلا وارحمنا أنت سلامات ليلى مني الأفضل قلت يا ليلى ارحمي القاتل سيدي هاشم يا أبا زهراء كلنا ذخرا لا تغيبنا يلا وارحمنا أنت الحمد لله والشكر لله الحمد لله والشكر لله أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله الحمد لله أزكى صلاتي وسلامي أزكى صلاتي وسلامي يا ربي بهم وبآلهم أجل بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم أجل بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم أجل بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم الله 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 صلوا على النبي محمد إخواننا الأعزاء الكرماء، ثم نخطو إلى البرنامج الرابع ألا وهي الكلمة الترحيبية الذي سيقدمها أبويا كياه الحاج محمد حسن عبد المعز، وعليه الكريم فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ajallil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila ansuzu fansuzu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamar ala sairil kawakib. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Fa ayyuhal hadirun al-muhtaramun, fil bidayah narfa li janabil ulama al-ajilla wa fi muqaddimatihim syekhuna wa ustadzuna al-alim al-allamah al-faqih Muhammad bin Ali bin Hilal al-Hudhali al-Makki hafizahullahu ta'ala wa adamana Allahumma an-naf'a bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi wa amdadihi fid daraini amin. Wa siyadatul muhtaram al-habibus sayyid Ahmad ibn al-habibus sayyid Hasan Barakwan wa siyadatul muhtaram al-habibus sayyid Husain bin Hasan Barakwan wa fadilatul muhtaram sayyidil am Al-Kiai Muhammad Fauzi Tirmidzi, Fadilatul Khal Al-Kiai Muhammad Munir Basri, Fadilatul Akh Al-Kiai Al-Haj Ahmad Faizin, Fadilatul Akh Al-Kiai Al-Haj Usamah Nur Hasan, wa jami'u kawkabatin minal ulama alladhin la nastati an nadhkura asma'ahum wahidan tilwal akhar, fa nad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yahfazahum jami'an wa an yarzuqahum as-sihha wal afiyah ya rabbal alamin. Fa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi hadithihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. An-Nabi amarna fi hadzal hadits an nukrim dhuyufana ayyan kana dhalika adh-dhuyuf fa kaifa idza kana dhalika adh-dhaif alim minal ulama ustad minal asatidah mithlu syekhina ustadina Syekh Muhammad bin Ali bin Hilal. Fa an nurahhib bihi awjab min ad-duyufil akhar fa naqulu lahu ahlan wa sahlan ya syekhana wa ya ustadana fi ma'hadina al-maymun. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'al ziyaratahu tusmir al-futuh wal munuh lana jami'an tullaban wa asatidatan wa mas'uliyan amin ya rabbal alamin. Wa kadzalik narju min Allah subhanahu wa ta'ala an la yaj'al hadhihi ziyarah ziyaratahu al-akhirah bal narju min Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'al ziyarat al-syekh al-alim al-faqih al-syekh Muhammad bin Ali bin Hilal taliha ziyaratin ukhra insyaallah ya syekhana. Fa fi hadha الوقت القصير
نطلب من مولانا الشيخ الكلمة التشجيعية. وقبل ذلك نقول لكم يا شيخنا بزيارتكم زيارتكم هذه تثمر لنا مشاعر ومباعث، منها أن زيارتكم تعطينا وتمنحنا الجد والاجتهاد في الدرس. يعني سيدنا الشيخ محمد بن علي بن هلال حينما زارنا فبعد رجوعه زادنا اجتهادا في التعليم والدرس والدعوة يا شيخنا. وكذلك بزيارتكم هذه تقوي علاقتنا طلابا وأساتذة ومسؤولية كلنا جميعا. زيارتكم هذه زادتنا تقوية بعلاقتنا وعلاقة ذلك الإمام، علاقتنا وعلاقة ذلك المشروع الميمون في الرصيفة في مكة المكرمة. فبعد زيارة الأساتذة خاصة شيخنا وأستاذنا الشيخ محمد بن علي بن هلال شعرنا هذه الشعور يا شيخنا. فلأجل ذلك إذا زار أحد من مشايخنا في الرصيفة فمن الواجبات علينا أن نطلب منهم زيارتهم وحضورهم إلى هذا المعهد الميمون. فزارنا قبلكم يا مولانا الشيخ محمد أمين الشنقيطي وألقى علينا المحاضرة العلمية وفتح تغيير اسم الجامعة الذي قد تحول وارتقى من STAI إلى انستيتوت. فالحمد لله ثم الحمد لله. والآن في هذه الليلة المباركة زارنا مرة ثانية شيخنا وأستاذنا، فنتيقن أن زيارته إن شاء الله تثمر البركات والأمداد والفتوح للطلاب يا رب العالمين. ففي الأخير نرجو منكم الاعتذار والسماح على تقصيرنا في استقبالكم وفي ترحيبكم، ونطلب منكم يا شيخنا الكلمة التشجيعية لنا أيها المسؤولون ولجميع الطلاب معهد السيد محمد علوي المالكي، كلمة تشجيعية حتى زادت هذه الكلمة لنا الاجتهاد، زادنا الاجتهاد في التعليم والتدريس والدعوة إن شاء الله يا رب العالمين. فبعد هذا نرفع لجناب مولانا الشيخ الاعتذار والسماح على ما رآه في هذا الاجتماع الميمون. عسى شيخنا وأستاذنا الشيخ محمد بن علي بن هلال لا يمل عن زيارتنا مرات بعد مرات إن شاء الله. فهذا ما أستطيع أن ألقيه لكم، فنطلب منكم العفو والاعتذار، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن هؤلاء العلماء الذي ضحوا وجاهدوا في نشر العلم ورفع علم الدين الذي قد تشرفنا بمجيئه، فضيلة الشيخ العالم العلامة محمد علي بن هلال الهذلي المكي، وعليه الكريم فليتفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد،
كنت قد أزمعت في نفسي هذه السنة لما قررت أن أزور هذه البلاد المباركة بلاد أندونيسيا أن أكتفي ببقائي في دلوى لعمل دورة مع الطلبة حسب رغبة الحبيب زين بهارون حفظه الله تعالى، وأن لا أتحرك من هذا المكان لأني يعني الصحة ما تساعدني، فقد قالوا من بلغ 70 اشتكى من غير علة. أنا لم أبلغ 70 ولكن اشتكيت من غير علة. لكن الأستاذ حسن جزاه الله خير قرر اليوم هذا النهار الذي مضى أن يغزو، فغزا الغزوة المباركة حتى وصل إلى دلوى وأتى بي أسير بين يديكم. فأنا الآن في الأسر لا يسعني إلا أن أطاوعه فيما يريد. أولا أريد أن أهنيكم جميعا الموجودين الآن الذين حضروا هذا المجلس الذي صلينا فيه على النبي وقرأنا سيرة المولد النبوي، أنكم جميعا ذكرت أسماؤكم أمام الحبيب صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة، كلنا بأسمائنا وأسماء آبائنا وأمهاتنا، كل واحد منا صلى ملك موكل بقبره صلى الله عليه وسلم يقول يا رسول الله فلان ابن فلان من بندواسة صلى عليك، كلنا جميعا. وهذا شيء ثابت في الحديث، حتى قالوا الإمام السيوطي ذكر في بعض كتبه من هو هذا الملك. الإمام السيوطي يقول من هو هذا الملك الذي الله سبحانه وتعالى شرفه أن يبلغ النبي صلاة أمته. فقال الإمام السيوطي اسمه مطروس، اسمه مطروس. ورأيت في بعض الكتب أن اسمه صلصيائيل، فأنا قلت في نفسي لعلهم اثنين يتناوبون مطروس وصلصيائيل. المهم إن الله سبحانه وتعالى من علينا جميعا في هذه الليلة المباركة في هذا المكان المبارك أن ذكرت أسماءنا أمام النبي صلى الله عليه وسلم. Beliau pertama kali menyampaikan bahwa ketika beliau punya niat untuk ke Indonesia, dalam hati beliau sudah terlintas tidak akan kemana-mana, cukup beliau berada di Pondok Pesantren Darul Lughah wa Dakwah Bangil. Beliau tidak akan kemana-mana, rencananya beliau demikian awalnya, karena mengingat umur beliau sudah bertambah, karena seperti dikatakan oleh orang-orang Arab, man balagha sab'in ishtaka min ghairi illah, katanya kalau sudah umur 70 tahun maka dia akan merasa kesakitan tanpa penyakit. Beliau memang belum 70 tahun tapi sudah mendekati 70 tahun. Oleh karena itu terlintas di hati beliau ketika ingin berziarah ke Indonesia ini mencukupkan diri di Pondok Pesantren Darul Lughah wa Dakwah. Tapi Al-Faqir Muhammad Hasan katanya berusaha sekuat tenaga untuk menarik beliau, untuk mengajak beliau kembali ke Pondok Pesantren Al-Maliki ini. Sehingga saya pun menang dan beliau pun kalah dengan paksaan saya, dan beliau dikatakan tadi malam ini datang ke Pondok Pesantren Al-Maliki sebagai tawanan dari saya, kata beliau, dan kemudian menyampaikan apa yang ingin beliau sampaikan. Kata beliau yang pertama ingin disampaikan oleh beliau bahwa berbahagialah kalian, malam ini kalian namanya sudah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di Al-Madinatul Munawwarah. Kalian disebut namanya di Al-Madinatul Munawwarah karena kalian bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dikatakan di dalam sebuah hadis bahwa orang yang bersolawat kepada Rasulullah maka namanya dihaturkan kepada Rasulullah, diperkenalkan oleh malaikat kepada Rasulullah SAW. Dan konon namanya, nama malaikat yang menyampaikan solawat kita kepada Rasulullah adalah Matrus. Beliau juga menyatakan di kitab yang lain disebut Solsayail. Tapi kata beliau mungkin dua malaikat ini yang bertugas menyampaikan nama kita, menghaturkan nama kita ketika kita bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ayyu fakhr wa ayyu sharaf lana jami'an an nudhkar amam al-habib sallallahu alaihi wasallam.
فبركة الصلاة على النبي والاجتماع في مثل هذه المجالس هي هذه النتيجة العظيمة أن نذكر أمام سيد الكائنات صلى الله عليه وسلم. ومثل هذه المجالس المباركة بلا شك ولا تظن أن في ذلك شك أن الدعاء مقبول فيها، وأنها أقرب إلى السماء من غيرها، وأنها مجالس يستسقى بها الغمام. مثل هذه المجالس والله إذا نظرنا إلى هؤلاء الطلبة المباركين الشباب يعني الذي يظهر عليهم سيم الصلاح إن شاء الله، وأن الله أنبتهم نباتا حسنا إن شاء الله، بعد سنوات نراكم إن شاء الله معلمين في هذه الجامعة إن شاء الله، وترتقي هذه الجامعة حتى تصل إلى أعلى المراتب بهمة الرجال وببركة دعاء الصالحين وبركة إخلاص المؤسسين الذين أسسوا. هذه بركتهم تخرج الآن، وأنتم سبحان الله يعني اختاركم جميعا كذا من بين الناس وجعلكم وربطكم في هذه المجالس التي هي تربطكم بالله سبحانه وتعالى. ولولا المعلم لولا المربي ما عرفت ربي. هذا هو الذي جعلكم تحت ظل مربي عالم معروف من أين أخذ علمه، وبدأتم تأخذون منه العلم، وإن شاء الله سبحانه وتعالى الله يحفظكم ببركة هذه المجالس ويحرسكم وبلغكم المقاصد إن شاء الله جميعا يا رب إن شاء الله. Beliau mengatakan kemuliaan dan keagungan apalagi yang akan kita temukan pada selain kemuliaan yang kita dapatkan malam ini dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu bahwa nama kita disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan apalagi yang akan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita melebihi kemuliaan ini. Dan tidak diragukan lagi bahwa ketika kita berada dalam keadaan seperti ini, doa-doa yang kita panjatkan kepada Allah ini pasti mustajab, pasti makbul, dan Allah Subhanahu wa taala pastilah menurunkan kepada kita kerahmatan dan keberkahan. Dan juga beliau menyampaikan selamat bagi kalian semua para santri yang kata beliau melihat dari wajah-wajah kalian, wajah-wajah kalian masa depan yang cemerlang, yang insya Allah kalian nanti di masa yang akan datang akan menjadi orang yang alim, pemimpin untuk bangsa ini, yang terlahir dari pondok pesantren yang mulia ini. Dan kemudian beliau menyampaikan selamat bagi kalian yang telah dianugerahi karunia agung, yaitu kalian berada di pondok pesantren. Yang dengan kalian berada di pondok pesantren berarti berada di bawah tarbiyah seorang murabbi, di mana dikatakan bahwa laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau seandainya kita tanpa murabbi, tanpa pendidik, maka kita tidak akan tahu siapa Tuhan kita, siapa Allah kita tidak akan tahu. Maka kata beliau, alhamdulillah Allah telah menganugerahkan kepada kita nikmat yang agung. Allah mengarahkan kita kepada seorang murabbi yang ilmu yang didapatkan oleh murabbi kita sudah jelas dari silsilah yang baik, dari sumber yang baik pula, sumber yang terpercaya, yaitu Abuya Sayyid Muhammadul Maliki. نعم، يعني هذه المظاهر الموجودة في هذه البلاد المباركة بلاد أندونيسيا، مظاهر المعاهد والحلق الذكر وحلق الدروس وبالأعداد هذه الكبيرة لا تجدها في كثير من البلدان الإسلامية، وإن وجدت توجد بشيء محدود. تجد طلبة 20 25 30 طالب يجتمعون في مسجد، يأتي لهم أحد المعلمين ويلقي عليهم درس، أو في بيت أحد العلماء، لكن لا يتجاوز العدد 20 25 15 30. أما هنا ما شاء الله في هذا البلد تجد كل منطقة وكل حي وكل مدينة وكل قرية فيها أعداد كبيرة من المعاهد، والمعهد يحوي أعداد كبيرة إلى الآلاف، 4000 5000 10000، بعضهم تصل إلى 20,000. هذا شيء ما هو موجود.
فأنتم لازم تفتخرون بهذا المظهر أمام الناس، إنه هذه البلد هي التي تحتوي وتربط الطالب بربه وهو في صغر. هذا لا يوجد في كثير من المناطق، والله لا يوجد، لا في دول عربية ولا في غيرها من الدول الإسلامية، وإذا وجدت تكون بأعداد محدودة ليست بهذه الكثرة. فهذا مفخر لهذا البلاد أن تفتخر أنها الآن هي تحمل لواء العلم. وربما يأتي زمن من الأزمنة الناس تأتي إلى هذه البلاد حتى تطلب العلم، يعني بدل ما هم يذهبون إلى بلاد يطلبون العلم كما هو معلوم أينما تذهب، إذا ذهبت مكة، إذا ذهبت المدينة، إذا رحت مصر، إذا رحت الشام، إذا رحت المغرب، أينما تذهب، تركيا، تجد طلبة علم اندونيسيين يطلبون العلم في كل محل. والله وجدناهم في تركيا، إيش تسوي؟ قال أنا هنا أتمم دراستي وأطلب العلم. فهو شيء مفخر لهذه البلاد، لا توجد في غيرها من البلدان. نعم. Beliau menyatakan bahwa realita ini yang kita saksikan, bahwa ada pondok pesantren yang begitu banyak santrinya, ada halaqah-halaqah ilmu yang begitu banyak pesertanya, halaqah-halaqah zikir yang begitu banyak menghadirinya. Ini tidak ditemukan kecuali di negara kita Indonesia, tidak ditemukan di negara-negara yang lain, tidak ditemukan di Turki, tidak ditemukan di Mesir dan negara-negara yang lain. Ada, ya oke, ada di tempat yang lain seperti yang kita saksikan ini. Ada pondok pesantren, ada santrinya, tapi tidak sebanyak di Indonesia ini. Kalau di Indonesia satu pesantren bisa 5.000, bisa 10.000, bisa 20.000 bahkan. Tapi kalau di negara-negara yang lain, kalaupun ada seperti pondok kita ini, paling hanya 10 santri, 20 santri. Adapun beribu-ribu santri seperti yang ada di Indonesia ini tidak kita temukan kecuali di Indonesia. Realita ini harus kita banggakan, kata beliau, dan harus kita syukuri. Harus kita banggakan dan harus kita syukuri, karena dengan realita ini tidak menutup kemungkinan di akhir masa nanti orang-orang kaum muslimin di seluruh dunia akan merujuk ke Indonesia ini untuk mencari ilmu. Karena kata beliau, sekarang ini saya tidak menemukan negara Islam kecuali pasti di sana ada santri yang menimba ilmu. Beliau tidak datang ke Turki kecuali pasti menemukan ada santri dari Indonesia menimba ilmu di Turki. Beliau tidak pergi ke Mesir kecuali pasti menemukan di Mesir santri yang menimba ilmu di Mesir. Maka kata beliau tidak menutup kemungkinan nanti di akhir zaman umat Islam akan menjadikan Indonesia ini sebagai guru dunia, insyaallah. فيا ليت العالم الإسلامي يقتدون بأندونيسيا، فمثل ما فعل الأندونيسيين المحافظة على دينهم وعلى هذه المعاهد. ومن العجيب الغريب أنك تجد في المعهد يعني أولاد وبنات، ثم بعد ذلك غالبا ما يكون الذي في المعهد أن يتزوج بفتاة من نفس المعهد فيكون أسرة إسلامية. كيف اللي كان أبوه طالب علم وأمه طالبة علم، وبعدين يخرج، كيف يخرج هذا الطالب؟ يعني مر معانا إنه كيف انتصر صلاح الدين الأيوبي واستخلص القدس من الصليبيين. نعم، صلاح الدين جيش الجيوش وحارب وقاتل، لكن قالوا أنه في تلك الفترة قبل صلاح الدين كان الناس بعيدين عن الدين، كثير بعيدين عن الدين. من الذي سحبهم وردهم في تلك اللحظة وبدأ يدعو الناس إلى الدين وإلى العلم؟ الإمام الغزالي والشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنهما، فهم الذين بدأوا يؤسسون. تريد أن تنتصر على الأعداء، أسس رجال متدينين محافظين على دينهم. فلما قرر صلاح الدين الأيوبي محاربة الصليبيين كان فيه جيل وصلوا إلى العلم، وصلوا إلى التدين، رجعوا إلى الله، فكانت الهزيمة على الصليبيين واستعاد صلاح الدين القدس. وفي أحد العلماء سوى بحث في ذلك، كتيب هكذا، قال الفضل العظيم في انتصار المسلمين في معركة حطين والمعارك استخلاص القدس
هي أن الإمام الغزالي بدأ في دعوة يستعيد الناس إلى دينهم، وكذلك الشيخ عبد القادر في بغداد. الشيخ عبد القادر كان عنده مجالس وكان يدعو الناس إلى الرجوع إلى الله، فنشأ جيل متدين. فلما وصل صلاح الدين وجد هذا الجيل جاهز للحرب، وحصل ما حصل من النصر العظيم الذي تعرفونه وتقرؤونه. Beliau menyatakan andainya dunia Islam bertauladan ke Indonesia sekarang ini, maka insya Allah kejayaan Islam sekarang ini akan sebentar lagi kita saksikan. Kemudian beliau juga menyampaikan sesuatu yang menyenangkan, misalnya ada seorang santri kemudian berkeluarga dengan sesama santrinya yang dari pernikahan santri dan sesama santrinya itu kemudian melahirkan generasi yang ayah dan ibunya ahli agama, ayah dan ibunya menanamkan ke dalam hati generasinya, anak-anaknya iman dan tahu akan harganya jihad fisabilillah. Kata beliau, kita melihat dalam sejarah, misalnya zaman Salahuddin Al-Ayyubi, kalau kita meneliti kenapa kemudian Salahuddin Al-Ayyubi bisa memetik kemenangan dari orang-orang Nasrani, itu tidak lain dan tidak bukan karena pendidikan yang ditanamkan oleh para pendidik, para ulama. Di antaranya adalah Al-Imam Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, imam kita yang agung, dan di antaranya juga adalah Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani. Ulama-ulama mendidik generasi di saat itu dengan sebenar-benarnya, ditanamkan di hati para generasi ruhul jihad. Kemudian setelah pada masanya, setelah sampai pada masanya Imam Salahuddin Al-Ayyubi, maka Salahuddin Al-Ayyubi memetik hikmahnya. Gelora jihad itu menggelora di hati para generasi anak-anak muda waktu itu, sehingga mereka ketika diajak untuk berjihad fisabilillah begitu semangat, dan itulah yang menjadikan kemenangan kepada umat Islam yang dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi saat itu. Para ulama banyak membahas dan meliti persoalan ini, kata beliau, dan beliau menyatakan banyak kitab yang menerangkan bahwa rahasia kemenangan Salahuddin Al-Ayyubi kepada pasukan salib adalah karena para pendidik, para ulama telah terlebih dahulu menanamkan pendidikan Islam yang benar kepada generasi bangsa, menanamkan ruh jihad kepada generasi bangsa yang saat itu dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi. فأنتم الآن في نعمة كبيرة تحتاج إلى شكر، تحتاج إلى حمد وشكر. إن الله سبحانه وتعالى يعني اختارك أن تكون في هذا المعهد. لك الحمد يا ربي على كل نعمة، ومن أعظم النعماء قولي لك الحمد. فأنت يعني طبعا أكيد ليس باختيارنا نحن، إنما الله سبحانه وتعالى انتخبنا وجعلنا في هذا المكان، وكثير لنا إخوان وأقارب يعني بعيدين عن العلم وطلب العلم، ولا ندري احنا كيف الله أخذ بناصيتنا حتى جعلنا في هذا المجال. عشان كذا لازم تحمد الله، كل ما تأتي إلى هذا المكان وتجلس في الدرس تحمد الله، تقول الحمد لله الذي جعلني طالب علم. هذه نعمة كبيرة والله، نعمة كبيرة. هل تعلم أن طالب العلم هذا إذا مات وهو في طلب العلم مات شهيدا؟ إيش المفخرة وإيش العظمة التي هي لطالب العلم. وإنت بس المطلوب منك فقط النية الحسنة والإخلاص والجد والمثابرة، وبعدين الباقي عند الله سبحانه وتعالى. أبدا ما يضيعك ربنا. لا بد من الفتح، لا بد من أن يفتح عليك، لا بد أن ترى حلاوة العلم، والعلم هذا له حلاوة. إذا جديت واجتهدت وطعمت حلاوة العلم خلاص. عشان كذا إذا تريد أن تسحب شخص لطلب العلم قل له بس تعال احضر معنا مرتين أو ثلاثة، احضر معنا بس يطعم حلاوة العلم بعدين اتركه خلاص، هو من حاله سيأتي، مثل ما حصل معنا وأخبرت الأستاذ
كيف يعني حصل معنا في بداية طلب العلم. نعم. Beliau menyatakan bahwa kalian berada dalam kenikmatan saat ini karena kalian oleh Allah Subhanahu wa taala diarahkan untuk menuju pondok pesantren, khususan pondok pesantren Al-Maliki ini. Ini merupakan nikmat yang agung yang wajib kita syukuri. Karena kata beliau, kita berada di pondok pesantren ini pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak dari orang-orang di luar sana, meskipun orang tuanya berkeinginan untuk anaknya mondok, tapi tidak dicatat oleh Allah Ta'ala untuk menjadi santri, mereka tidak ditakdir menjadi santri, tidak seperti kita. Jadi kita ditakdir oleh Allah menjadi santri, ini pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sekali lagi wajib kita syukuri. Kemudian beliau menyatakan, apakah kalian tahu bahwa orang yang meninggal di saat menuntut ilmu adalah syahid? Ini semuanya merupakan penegasan dari Allah Subhanahu wa taala akan mulianya orang yang menuntut ilmu. Sampai seandainya orang yang menuntut ilmu itu wafat ketika dia sedang menuntut ilmu, maka dia akan menjadi orang yang syahid. فإذا وفقك الله سبحانه وتعالى لطلب العلم فهذه نعمة من المولى سبحانه وتعالى. فإذا وفقت أيضا أن تأتي ببعض من تعرف وتجرهم إلى هذا المجال يكون هذا خير عظيم. لأنه كما جاء في الخبر إنه إيش قال: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: ولد صالح يدعو له، وصدقة جارية، وعلم ينتفع به. لكن الولد الصالح قد يموت وينتهي، والصدقة الجارية قد تنتهي، أما العلم لا ينتهي. فأنت أخذت العلم تعطيه من بعدك، والذي أخذه منك سيعطيه من بعده حتى يرث الله الأرض ومن عليها. بس أنا أنبهك لأنكم أنتم لا زلتوا في سن الشباب، يعني الذي تريد أن تسحبه انتبه لا يسحبك، فإن الصاحب ساحب، الصاحب ساحب، كن حذر. فإذا رأيت منه أنه هو يريد أن يسحبك اتركه، أمره إلى الله. وإذا رأيت منه ليان إذا سحبته ينسحب إليك، جره إلى هذه المجالس وقول: تعال شوف العلماء، تعال شوف مجالسنا، تعال شوف الذكر، الصلاة على النبي. والله بمجرد ما يطعم حلاوة العلم على طول يسلم ذلك، ويكون أجره لك إلى يوم القيامة، لأنه هو سيبلغ من بعده، وهكذا وهكذا. فتكتب الآن في ناس أموات تحت التراب وينزل في صحائفهم أجر كل يوم. ليه؟ لأنهم أسسوا مثل هذا المعهد الذي أسسه الشيخ معز رحمة الله عليه. وكما ذكر لي الأستاذ كيف ذهب، يعني ليس بالسهولة كما هذه الأيام. الآن تروح تذهب تركب طائرة وتذهب إلى مكة، يعني ذهبوا وركبوا طائرة واحتالوا عليهم وأضاعوا التذكرة ثم أرجعوهم إلى البحر، ولا لا؟ وركبوا البحر، جلسوا 15 يوم في البحار حتى وصلوا، وما حصل لهم في مكة قبلوهم في الجامعة وردوهم مرة أخرى، وبعدين تعرفوا على السيد. يعني ليس أمر سهل. نعم الآن ممكن في عندنا شيء من السهولة، يكون أوراقك سليمة، والآن أنت تستطيع أن تسوي أوراقك كلها وأنت جالس الآن بالكمبيوتر، تحجز تذكرتك، تحجز كل شيء، تسوي فيزا، تسوي شيء. في ذاك الزمان ما في، لا بد من التعب. وأنتم تعلمون إلى عهد قريب السفر من هنا إلى جاكرتا كم ساعة؟ 20 ساعة. الآن مع الطرق هذه السريعة يعني اختصر أقل من النص. هذه نعم في زماننا هذا. وأيضا كذلك هذا الجوال الذي بين يديك والكمبيوتر، هذه نعمة وهو في نفس الوقت نقمة. فإن أحسنت استعماله فهي نعمة، وإن لم تحسن استعماله فهي نقمة، فاجعله نعمة. الآن أي حديث أي مسألة تشكل عليك بس تخرج الجوال تبحث الشيخ قوقل، شيخ مشايخ هذا الزمان، وما في أحد يستغني عنه أبدا. لا تظن أنه فيه شيخ في هذا الزمان ما يخضع أمام الشيخ جوجل إذا أراد شيء أن يرخي رأسه.
حتى في أبيات كنت كتبتها بس نسيتها. أنا المعروف واسم الشيخ قوقل، شيخ المشايخ، شيخ العلماء في هذا الزمان. بس احذر يا أستاذ، لا تأخذ البحث هذا على أنه علم، إنما هو دليل. إذا الشيخ جوجل هذا قال لك هذا حديث كذا وكذا، ارجع إلى الكتاب، إلى البخاري ومسلم، لأنه هذا ما نضمن أن هذا البحث الذي خرج إنه صحيح، إنما هو يدلك تستعين به، لكن لا تعتمد عليه. الكتاب ما عنه غنى أبدا، الكتاب لا استغناء عنه، لا بد من الرجوع للكتاب. فإذا رويت تروي عن الكتاب، هذا ما في مشكلة، البحث هذا تستعين به ويدلك. كان بعض العلماء يمضي ليالي ما ينام الليل كله علشان يبحث عن كلمتين أو ثلاث أو عن حديث. الآن إحنا جالسين ممكن تسوي بحث كامل، ولا لا؟ حتى كتابة ما تكتب، تسوي البحث يجي لك كلام، تسوي له نسخ، تشيله تحطه والشغلة كلها نص ساعة وأنت مخرج رسالة في هذا البحث. مع أنه علماءنا وساداتنا فيما مضى يمكن يمضي أشهر علشان يجمع لك 3-4 أوراق. الله يبارك لكم إن شاء الله في أوقاتكم وينفع بكم إن شاء الله. Beliau menyatakan bahwa kamu ketika belajar di ma'had, di pondok pesantren ini adalah nikmat, dan lebih merupakan nikmat lagi kalau ketika kalian belajar, hasil belajarnya nanti disampaikan kepada orang lain. Jadi bukan hanya kalian belajar saja, nanti ketika sudah boyong dari pesantren kemudian menyampaikan ilmu-ilmu yang sudah didapatkan dari pondok pesantren kepada masyarakat. Karena sebagaimana disampaikan di dalam hadis, Nabi SAW bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath, shadaqatin jariyatin aw waladin shalihin yad'u lah aw ilmin yuntafa'u bih." Bahwa ilmu yang bermanfaat alias ilmu yang kita sebarkan kepada orang-orang itu merupakan sumber pahala yang tetap akan mengalir kepada kita meskipun nanti kita sudah dimakomkan. Kemudian beliau menyampaikan, hati-hati juga dengan teman yang tidak baik, teman yang mengajak kita kepada kejelekan. Karena kata beliau, as-sahib sahib, bahwa teman itu bisa menjerumuskan kita. Itulah mengapa beliau mewanti-wanti kepada kita agar jangan sampai kita itu keliru di dalam memilih teman. Dan hendaklah kalian berijtihad, bersemangat dalam menuntut ilmu. Apalagi kalian sudah berada di masa kini, masa saat ini yang semuanya dimudahkan oleh Allah, tidak seperti dulu. Beliau bercerita tentang kisah guru kita, Abuya Ki Haji Abdul Mu'izz Tirmidzi, yang pertama kali mendirikan pondok pesantren As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Beliau mendengar cerita, katanya, dari saya, bagaimana Abuya Ki Haji Abdul Mu'izz Tirmidzi ketika menuntut ilmu. Pertama kali di Jakarta beli tiket, kemudian ditipu sama orang yang awalnya dia beli tiket untuk pesawat, akhirnya gagal untuk menaiki pesawat, beralih ke kapal laut, dan akhirnya nyampe ke Mekah. Ketika di Mekah tidak berjalan dengan mulus. Awalnya mereka berniat untuk belajar di Universitas Al-Malik Abdul Aziz, tapi tertolak karena ada 1-2 alasan, akhirnya tertolak. Dan pada akhirnya ketemu dengan seorang murabbi yang mulia, Abuya Sayyid Muhammadul Maliki. Ini menunjukkan bahwa memperoleh ilmu itu memang harus dengan bersusah payah. Apalagi sekarang, kata beliau bercerita jalan tol. Dulu ketika tidak ada jalan tol, kita dari Bondowoso menuju Jakarta mungkin membutuhkan 20 jam. Tapi sekarang dengan kemudahan jalan tol mungkin hanya 10 jam, kata beliau. Dan juga beliau menyatakan sekarang sudah ada Google. Kita ketika menimba ilmu mengalami kesulitan di dalam membahas sebuah pembahasan dalam fan ilmu, maka cukuplah kita itu menggunakan wasilah Google
untuk membantu kita. Tapi kata beliau, jangan sampai kita beriktimat, jangan sampai kita itu kemudian hanya menjadikan Google sebagai sumber utama kita. Syekh Google ini kata beliau hanya kita jadikan sebagai penggampang saya, mempermudah apa yang ingin kita bahas dari hadis dan lain sebagainya. Jadi kalau dulu para ulama itu mencari satu hadis saja menghabiskan waktu seharian. Tapi sekarang seharian sudah bisa menulis sebuah makalah, menulis sebuah pembahasan. Nah, oleh karena itu beliau memberikan semangat kepada kita karena karena wasilahnya kita sekarang ini sudah dipermudah oleh Allah. Ayo kita bersemangat dalam mencari ilmu. Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kemudahan-kemudahan buat kita. Tidak seperti ulama-ulama dan santri-santri terdahulu. Ini seyogyanya menjadikan kita lebih bersemangat lagi dalam mencari ilmu. الأبيات المنظومة على لسان الشيخ جوجل: وشيخ ليس يعجزه سؤال يجيب بسرعة من كان يسأل ولو نطق لقال بكل فخر أنا المعروف واسم الشيخ جوجل. ليس يعجزه سؤال يجيب بسرعة من كان يسأل ولو نطق لقال بكل فخر أنا المعروف واسم الشيخ جوجل. حويت من المعارف كل فن أفيد بهمتي من كان يجهل يجيب بسرعة من كان يسأل ولو نطق لقال بكل فخر أنا المعروف واسم الشيخ جوجل. حويت من المعارف كل فن لقال بكل فخر أنا المعروف واسم الشيخ جوجل. لا يروح يزعل علينا دحين. حويت من المعارف كل فن. كتبتها؟ طيب بعدين. ايوه طيب. Beliau barusan menyampaikan gubahan qasidah, gubahan syair berkenaan dengan Syekh Google. wa syaikhin laisa yu'jizuhu su'alun yujibuhu bi sur'atin man kana yas'al walau nataqa laqala bi kulli fakhrin bi kulli fakhrin laqala bi kulli fakhrin ana al-ma'ruf bi Syekh Google. حويت من المعارف كل فن حويت من المعارف كل فن أجيب بسرعة من كان يجهل ujibu bisur'atin man kana yajhal, kata beliau. Jadi ini tidak sempat saya tulis bait keduanya itu, nanti saya minta bisa kalian taruh di buku kalian. Tapi yang terpenting beliau menyatakan jangan kita itu berpedoman utuh kepada Google. Google ini hanya mempermudah saja. Jadi kita sebagai santri kalau misalnya ingin mencari hadis langsung ke kitab-kitab hadis. Adapun Syekh Google ini yang menjawab kepada kita semua persoalan yang kita tanya itu hanya mempermudah kita saja. يعني كيف كان طلبة العلم في زمن الشيخ معز ومن كان في طبقته الأستاذ هذا الكبير أحمد السيد أحمد باركوان، كيف كانوا لما كانوا في مكة؟ كيف الاتصال بينهم وبين أهلهم؟ كيف يتصلوا؟ رسائل، يكتب الرسالة ويضعها في البريد وبعد 3 أشهر توصل هنا، وربما لا تصل إذا ضاع الكيس الذي فيها الرسالة، وبعد 3-4 أشهر يأتي له الجواب. وإذا أراد الاتصال بالتلفون يبلغ مبلغ كبير حتى يكلم، وفي أثناء المكالمة ينقطع الخط. ألو السلام عليكم. عليكم السلام، كيف حال؟ انقطع الخط، ومن جديد تقعد تطلب 10 دقائق 5 دقائق ربع ساعة حتى يمسك الخط. يعني ما تنهي المكالمة إلا أنت تعبت فتلجأ إلى الكتابة. الآن أنت معك تطبيق، الآن تطبيق تفتح الخط تشوف أهلك كلهم أمامك، ليس من باب الكرامة إنما هو من باب الإيش؟ الواقع اللي احنا فيه.
في أعلى درجات الدنيا، تفتح الخط شوفهم، يقول لك هذا فلان، هذا كذا، هذا يسلم عليك، هذا يعني ما عاد يبقى شيء. ومنتظرين إن شاء الله في الاختراعات الجديدة، لا أدري ما هو. حتى يعني ادعى بعض العلماء الكبار في سلطنة عمان، يعني عالم تقنية ما هو عالم علم، يقول إن الاختراعات التي موجودة الآن في الكون، الطيارات والسيارات وجوجل والتلفون ومدري ايش، هذه كلها 4 من 100 التي اخترعت، هذا التي تراها الآن 4 من 100، يعني باقي 96. ما أدري 96 ما هي. طبعا أنتم رأيتم الريبوت، ورأيتم هذا الذي يعني رجل أو امرأة أمامك يتكلم وتكلم ويرد عليك الجواب وهو غير مخلوق. فما أدري. طبعا هو الشيخ هذا العماني تصور أمور أخرى عظيمة، قالوا أنه سيأتي يوم لا نحتاج إلى هذه الشوارع، هذه الشوارع ستكون بيوت. ليه؟ لأن التنقل لا نحتاج إلى سيارة ولا إلى طيارة، إنما هو عبارة عن غرفة صغيرة تدخل فيها، تحط الشفرة والرقم الذي تريده، البلد الذي تريده، وتضغط على المحرك تجد نفسك في هذيك البلاد. كيف؟ لا تقول كيف. والله لو بعثنا أحد أجدادنا وجبناه الآن وقلنا في شيء تتكلم منه ويرد، يقول أنت مجنون، مستحيل. السيارات لما خرجت، يخبرني والدي أنه لما وصلت السيارات إلى مكة، يعني كانت 3 4 سيارات بس، إذا مرت الناس مشرفين ينظرون إليها، أنه كيف حديدة تمشي، كيف حديدة تتحرك. هم يعرفون الجمل ويعرفون الحمار والبغل والفرس، لكن سيارة حديدة تمشي. الآن هذا عادي عندنا، وعندنا كثير من الاختراعات عادية. سيأتي اختراعات إذا مد الله في عمركم تتعجبون من ذلك. وأسأل الله سبحانه وتعالى قبل ما ننهي هذا الكلام أن يفتح عليكم فتوح العارفين جميعا، وأن يثبتكم، وأن يقضي حاجاتكم. كل من في قلبه ونفسه حاجة أن يقضيها، وكل من يشتكي من أمور الدنيا وضيق الدنيا أن الله سبحانه وتعالى يوسع له، وكل من يشتكي مرض أو هم أو غم إن الله سبحانه وتعالى يشفيه ويفرج عنه جميعا يا ربي الحاضرين. ومن تحيط به شفقة قلوبنا من أهلنا وأبائنا وأمهاتنا، وأن يرحم أمواتنا جميعا، وأن يعلي درجاتهم في الجنة، وأن يثبتنا ويثبتكم جميعا في هذا المجال، في هذا الطريق الذي اختاره الله لنا ولكم، أن نكون طلبة العلم، وأن نكون نحن الذي نبلغ من بعدنا. احنا الآن نبلغ من بعدنا. النبي صلى الله عليه وسلم لما انتقل إلى الرفيق الأعلى، من الذي بلغ؟ الصحابة هم الذين بلغوا. الصحابة من الذي بلغ عنهم؟ التابعين. من الذي بلغ عن التابعين؟ تابع التابعين، وهكذا. لو نظرت من هو الصحابي؟ الصحابة قبل الإسلام من هم؟ أعراب، ربما منهم من لا يتنزه عن البول ولا تستطيع البقاء بجنبه لأنه يبول على نفسه، ما عندهم دين. لما جاء ووقف أمام النبي لا إله إلا الله محمد رسول الله، وجثى أمام الحبيب صلى الله عليه وسلم وتعلم أمور دينه، صرنا إحنا الآن نأخذ بقوله، نقول قال الصحابي رضي الله عنه كذا وكذا، نقتدي بقوله. شوف قبل الإسلام من هو؟ تعرفون الجزيرة العربية كيف كانت قبل الإسلام؟ كانت متوحشة، وحروب وقتال فيما بين القبائل العربية، الدماء سائلة. جاء الإسلام جمعهم على كلمة واحدة لا إله إلا الله محمد رسول الله، فكان منهم أئمة حملوا الإسلام هذا على أعناقهم وبلغوه من حولهم. والله في كتاب قرأناه مع الطلبة، الفتوحات الإسلامية للسيد أحمد زيني دحلان، من أعظم الكتب هذا الكتاب. كيف بدأت الفتوحات الإسلامية؟ أول بدأت الفتوحات الإسلامية طبعا هي بدأت من زمن سيدنا أبو بكر الصديق، وفي زمن سيدنا عمر وسيدنا عثمان
وبعدين دولة بني أمية، دولة بني العباس مستمرة. أول من حملها القبائل العربية، تجد أن القائد هو فلان ابن فلان من القبيلة الفلانية، من بني تميم، من بني فلان، من كذا، من قريش، من كنانة، هم الذي حملوا، والجيوش هي هذه. فلما فتحوا البلاد الإسلامية ودخل الإسلام في تلك البلاد، بعد منتصف مدة بني العباس بدأ يخرج غير العرب. القائد الكبير جوهر، القائد الكبير فلان الفارسي، القائد الكبير، بدأ يخرج غير العرب. إيش سووا العرب؟ شالوا ورموه بين أيديهم، قالوا هذا الدين الذي أخذناه من محمد صلى الله عليه وسلم إحنا أتيناكم به، أنتم الآن أسلمتوا، نعم أسلم، هيا هذا دحين مهمتكم أنتم. طبعا فيه من العرب من انصهر في هؤلاء العجم وصار واحد منهم ولو أنه ينتسب إلى العرب، لكن هذه هي المسألة. بعدين من تمم الفتوحات بعد ما انتهت دولة بني العباس؟ بني عثمان، أتراك ولا لا؟ غزوا أوروبا، وصلت جيوش العثمانيين إلى مرسيليا في فرنسا، وكادوا يفتحون فرنسا العثمانيين، لولا أنه خرج الدولة الصفويين الشيعة في واستحلوا بغداد. فلما استحلوا بغداد اضطر الخليفة العثماني أن يرجع لاستعادة بغداد، ورجع وحارب الصفويين وأخرجهم من بغداد. يعني لولا هذه المشكلة لكان فرنسا هذا الذي تراها الآن مسلمة. وأنتم تعلمون أنهم عبروا البحار حتى وصلوا إلى الأندلس. من هم؟ أعراب، كانوا قبل الإسلام بدو لا يعرفون شيئا. عشان كذا في بعضهم لما ينتقل من الحجاز أو من نجد ويصل إلى مثلا الأندلس ويجد الحياة الرغيدة في الأندلس، هل يرجع؟ ما يرجع، يقول خلاص هذيك الحياة انتهت. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح عليكم جميعا، وأن يجعلكم من المبلغين لما بعدكم، وأن يبلغكم المقاصد في أنفسكم وفي أحوالكم وأموالكم وأولادكم، أولاد المستقبل إن شاء الله ترونهم عملاء عاملين. وسامحوني على الإطالة. Sekali lagi mengingatkan kepada kita bahwa para santri terdahulu itu tidak seperti sekarang. Sekarang sudah sangat mudah sekali. Dulu para santri seperti Abu Yah Kiai Haji Abdul Mu'izz Tirmidzi dan beliau Al Habib Ahmad Barakwan ketika menimba ilmu di Mekah, bagaimana mereka ketika akan berhubungan, akan berbicara, akan menanyakan kabar tentang keluarganya, tidak ada media apapun kecuali hanya dengan pakai surat. Dan itu kadang-kadang surat yang ditulis untuk bertanya kabar kepada keluarganya nggak nyampe kepada keluarganya. Tapi kalaupun bisa nelpon ke negara-negara mereka, ini santri terdahulu, tapi biayanya sangat mahal. Bisa jadi ketika mereka hanya berbicara Assalamualaikum, kaifal hal, bagaimana kabar di sana, sudah habis pulsanya, pegek sudah. Tapi sekarang kata beliau, cukup kita buka internet dan tidak hanya kita bisa berbicara dengan keluarga kita, bahkan kita bisa video callan dengan keluarga kita. Kita bisa melihat wajah mereka, bukan hanya bisa menanyakan tentang bagaimana kabar mereka, bagaimana kabar kita, tapi kita bisa melihat wajah mereka. Nah, oleh karena itu beliau sekali lagi menegaskan kepada kita, mari kita bersemangat untuk mencari ilmu, karena sekarang media sudah sangat dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan apa yang kita lihat dari kecanggihan teknologi sekarang ini, beliau menyatakan ada seorang syekh dari Oman. Syekh ini tidak alim agama sebetulnya, tapi hanya alim teknologi. Beliau menyatakan bahwa apa yang kita saksikan di dunia ini baru 4% dari 100% yang akan ditemukan dari teknologi modern. Kata Syekh ini, bisa jadi nanti kita di akhir zaman tidak butuh lagi kepada lorong, tidak butuh lagi kepada jalan. Kita kalau berkeinginan untuk nyampe ke sebuah daerah, cukup kita menekan nomor sekian, sekian dan sekian, kita langsung nyampe ke tempat yang kita inginkan itu.
Kita mau ke Mekah, perak keremice, ledepak ke Mekah. Nah, ini merupakan kemudahan-kemudahan yang Allah anugerahkan kepada kita, yang seyogyanya ini menjadi motivasi buat kita lebih bersemangat lagi di dalam menimba ilmu. Beliau juga menyatakan dulu di zamannya ayah beliau, orang Mekah itu takjub melihat mobil. Bagaimana mobil ini yang terbuat dari besi bisa jalan? Itu bagi orang yang sezaman dengan ayahanda beliau sesuatu yang mustahil. Tapi sekarang kita melihat mobil-mobil di mana-mana. Ini menegaskan bahwa media sekarang ini dipermudah oleh Allah. Ayo kita jadikan sebagai penyemangat untuk kita menuntut ilmu. Lebih bersemangat lagi dalam menuntut ilmu. Berikutnya, beliau mendoakan kepada kita, mudah-mudahan kita yang punya hajat, hajatnya digabul sama Allah Subhanahu wa taala. Punya kesulitan-kesulitan, semoga kesulitan kita dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau menyatakan mudah-mudahan kalian dijadikan penuntut ilmu, santri yang insya Allah menyampaikan ilmu kepada masyarakat di luar sana. Kalian jangan putus asa, kalian jangan kecil hati, kata beliau. Karena para sahabat pun dulu yang menjadi cikal bakal menyebarnya Islam saat ini, mereka merupakan orang-orang Arab, orang-orang Badui yang tidak berperadaban dulu. Mereka hidup di masa jahiliyah, tapi ketika mereka sudah menimba ilmu di haribaan Sayyiduna Muhammad lama, akhirnya mereka menjadi guru-guru bagi dunia ini. Menjadi guru-guru di dunia ini. Beliau menyebutkan ada sebuah kitab Futuhat Islamiyah karangan Al-Imam Ahmad Zaini Dahlan menceritakan bagaimana Futuhat Islamiyah begitu menakjubkan. Bagaimana para sahabat yang awalnya hanya merupakan seorang Arabi yang tidak berperadaban, tapi akhirnya menimba ilmu di haribaan Rasulullah, mereka akhirnya bisa menaklukkan dunia dan bahkan bisa menguasai Eropa. Dan bahkan kata beliau, seandainya tidak ada terjadi perselisihan di Irak, ada sebuah kelompok yang bernama As-Safawiyah bikin gaduh di Irak sehingga menyebabkan perluasan daerah oleh Bani Utsman ke wilayah Eropa, dalam hal ini ke Perancis, itu akhirnya tertunda. Wa illa seandainya enggak ada muskilah, tidak ada perselisihan antara umat Islam di Irak yang disebabkan oleh orang-orang Syiah dari Bani Safawiyah itu, niscaya Islam sudah nyampe ke Perancis. Niscaya Perancis yang kita lihat dengan segala kemajuannya saat ini, niscaya akan dikuasai oleh Islam, kata beliau. Tapi takdir Allah mentakdirkan kepada Bani Utsman ini harus mengurusi perselisihan umat Islam di Irak terlebih dahulu, sehingga tentara yang sudah akan menaklukkan Eropa itu kemudian ditarik kembali untuk menyelesaikan problem dalam intern umat Islam. Dan yang beliau tekankan, insyaallah kalian ini akan menjadi penyampai-penyampai ilmu Rasulullah kepada masyarakat di masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa diberi kesehatan oleh Allah, dan insyaallah bisa berziarah berkali-kali ke pondok pesantren kita ini. Ziarahnya beliau malam ini semoga melahirkan dan membuahkan keberkahan, kerahmatan dan al-futuh kepada para santri al-Maliki ya rabbal alamin. Wa natlub minkum ad-du'a kaman ya ustaz, lianna indana masyru' kabir al-an, naftah ardiyah jadida syarq ma'hadna. Insyaallah nuwaddikum bukrah ila al-arad wa natlub minkum ad-du'a. Sawwaina al-jisr wa fi ba'da al-ma'had indana ardiyah hawalai hektaren. في عندكم في اللغة العربية في هكتار، لغة هكتار هذا يا لا 20,000 متر. نعم هكتارين 20، نعم 10,000 وهكتارين 20,000 متر مربع في شرق معهدنا. يعني نيتنا أن
نبني فيه سكن الطلبة واللي فيهنا سكن الطلبة بننقلهم إلى جهة الشرق إن شاء الله ونطلب منكم الدعاء لأنه يعني إذا كان الطلبة في هذا المكان يعني يسهل عليهم أن يسردوا ونيتنا أن ننقلهم إلى شرق المعهد ونبني فيه السكن إن شاء الله نطلب منكم إن شاء الله بكرة الدعوات عسى يسهل ويتمم هذا المشروع amin ya rabbal alamin. Saya minta doa kepada beliau untuk mendoakan lokasi kita yang baru yang sudah kita bikin jembatan. Saya perintahkan kepada Ustaz Ainul Yakin itu untuk menyelesaikan jembatan supaya beliau bisa berkunjung ke tempat yang ingin kita minta doanya. Tapi sayang kita sudah berusaha sampai sekarang baru tanahnya itu baru selesai separuh dari yang semestinya didatangkan. Tapi ini sudah usaha kita, tapi insya Allah kita mohon beliau besok untuk mengunjungi tempat itu, mendoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudah pembangunan pondok pesantren Al-Maliki yang kita niati untuk menjadi ghurafut talabah, ya kamar-kamar santri insyaallah dalam waktu dekat. Karena kalian kalau itu bisa ditempati, semua kegiatan bisa kalian lakukan di wilayah timur itu nanti. Amin ya rabbal alamin. Sumber salam. الآن صار عندنا معهدنا ذا 3 عناوين 3 قرية. هذه القرية هذا المسجد بعنوان قنچر دار الأمان. نعم المسجد قنچر دار الأمان. وكذلك معهد للطالبات للبنات بعنوان قنچر دار الأمان. ومعهد للطلاب قنچر كيدول. والأرض اللي نيتنا سنبني فيها هذا قرية سمبر سلام. دعواتكم الله يسهل الأمور ويسهل كل الشعاب إن شاء الله. السلام عليكم. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا وشفاء من كل داء وسقما وعملا صالحا متقبلا. اللهم ثبت ايماننا واسع ارزاقنا والى الخير قربنا والى الشر بعدنا واغفر ذنوبنا واقض ديوننا واقض حوائجنا في الدنيا والاخره. ربنا اتنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك الله يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حفلنا البهيج وضيوفنا الكرماء أضاءت ليلتنا بحضوركم وابتهجت قلوبنا برؤية محياكم، فالشكر موصول والثناء يهدى لكم يا أيها السادات والمشاهدين وكل من ساهم في إنجاح هذه الحفلة. والله أسأل أن ألتقي بكم في مناسبة أخرى. نكتفي بهذا، هدانا الله وإياكم إلى ما فيه رضاه، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.